الاولاني بحضرتك محتاج تشترك في القناه وتفعل الجرس، تعمل لايك على الفيديوهات عشان يوصل لحضرتك كل الفيديوهات الخاصه بكورس ذا 90 دايز ان ذا لايف اوف ميديكال. وبفكر حضرتك ان الكورس كل هدفه ان هو يمسك ايد حضرتك من اول الانترفيو، وبيساعد حضرتك ان انت تعرف ايه الاجابه الانسب لكل الاسئله لغايه ما تبقى اكسبتد وتبدا في الشركه. وبنستمر مع حضرتك اول 90 يوم شغل عشان تبقى بروفيشنال ميديكال ريب. كل الشركات شايفه نجاحك وكل الشركات بتتصارع عشان حضرتك تبقى معاها. نبدا السؤال الرابع. السؤال الرابع هيقول لحضرتك احكي لي على موقف يوضح ان حضرتك حد مسؤول وحد عندك صفه القياديه اللي ممكن يعتمد عليك في موقف معين. فدي حاجة المفروض حضرتك بتشوفها في الحياة، بتشوفها في الدراسة، حاجة خاصة بيك، حاجة واقعية حصلت فعلا. بس أنا هضرب لك مثل لبعض الناس مثلا بتتكلم على مشروع التخرج، اللي هو مثلا مشروع التخرج كان في حد مسؤول عنه، واحد زميل لينا، بس حصل ظرف عنده فبدأ يعتذر عن المشروع قبل التسليم المشروع بأسبوع. فزمايلي رشحوني أنا اللي بقى مسؤول عن المشروع. فبدات الحمد لله ابدا، خدت عرفت ازاي اقسم التاسك على زمايلنا كلنا. بدانا نضغطه وبدانا نركزه، وفي ايام ما كناش بننامه عشان نسلمه المشروع في وقته. والحمد لله ربنا وفقنا وسلمنا المشروع في وقته واخدنا امتياز. والحمد لله ده كان حاجه بتوضح ان ممكن واحد لما يتحط في موقف يبقى قد المسؤوليه ويقدر ينجح. فده مثال انت ممكن توصله، او اي موقف انت ممكن تذكره بتوصل له في الاخر ان انت قد المسؤوليه، وممكن تبقى مسؤول عن اي حاجه ممكن تتوكل ليها حتى لو في وقت مفاجئ انت مش محضر.